بهذا الفيديو رح اعمل جولة باقوى سيرفرات لسنة 2023. رح شوف شو هي الاحداث اللي نزلت فيها ببداية السنة. اكيد مثل ما تعودتوا بهاي الفيديوهات كل server رح يكون فيه شغلة صادمة مجانية. كملوا الفيديو لحتى تشوفوا شو رح نلاقي بهاي السيرفرات. بس يا اساطير قبل ما ابلش خليني احكي لكم عن المسابقة اللي انا راح اعملها. طبعا يا اساطير انا عامل مسابقة والشروط تبعها كتير سهلة مثل المسابقات السابقة. طبعا يا اساطير كل عليك انك تكون حاطط like على هذا الفيديو ومشترك بالقناة، واكثر شخص بيكتب تعليقات راح اشحن له الجواهر يا اساطير. اكيد الحد الادنى للتعليقات اللي انت لازم تكون كاتبها اللي هي فوق ال100 تعليق، يعني اذا انت كنت اكثر شخص كاتب تعليقات 99 تعليق انا ما راح اشحن لك، لازم اقل شيء تكون كاتب تعليقات اكثر من 100. ويا اساطير بعد اسبوع يعني نهار الجمعة الجاية انا راح اعلن عن الفائز، يعني اذا كل يوم كتبت 200 تعليق اكيد انت اللي راح تفوز. واهم شيء تكون مشترك بالقناة ومفعل جرس التنبيهات. وهلا خلينا نبلش باول server. طبعا يا اساطير مثل ما شفتوا من رسوم صغيرة راح ادخل على افضل سيرفرات العام 2023. طبعا يا اساطير انا السيرفرات اللي راح ادخلها ما راح تكون سيرفرات عشوائية، راح اشوف شو هي اكثر سيرفرات انبحث عليها من فترة يا اساطير وراح ادخل عليها لحتى اشوف شو هي الاحداث. يعني يا اساطير اكثر سيرفرات مشهورة بالفترة الاخيرة كان ال server البرازيلي وال server الهندي وال server الامريكي، فانا راح ادخل على هدول الثلاث سيرفرات يا اساطير ونشوف الاحداث تبعها ونكتشفها مع بعض. هلا خلينا نروح على ال server الاول. طبعا يا اساطير هلا انا دخلت ال server الاول، خلينا نشوف على قائمة الاحداث. طبعا ال Booyah Pass هون يا اساطير بلشت الاحداث تبين، في Magic Cube مجاني كمان يا اساطير، في هدول الشغلتين باين عليهم مجانيين. طبعا يا اساطير اكيد كل هاي البطاقات مجانية بمجرد انجاز المهام. شوفوا يا اساطير هاي بطاقة Gold Royale، هون كمان يا اساطير في شوي بطاقات. طبعا هذا الحدث انا الصراحة ما فزت عليه ولا بعرفه. هون يا اساطير طبعا هلا عم حاط قدامكم كل الاحداث، هذا حدث جديد يا اساطير، خلينا ندخل عليه، خلينا نشوف شو هي احداث سنة 2023. اكيد نزلوا بكل server على القليلة حدث واحد جديد. وهلا فتح الحدث يا اساطير مثل ما انكم شايفين، هي هي الواجهة تبعه. طبعا رح نختار اي شيء اساطير لحتى نشوف شو رح يصير. طبعا رح اختار هي يا اساطير. طبعا يا اساطير مثل ما انكم شايفين قدامكم هون طلعوا لنا مجموعة جوائز بخصوا اللون الاخضر تقريبا، فالظاهر يا اساطير لازم ندفع 9 جوهر لحتى يرتفع نسبة الحظ هون يا اساطير للدرجة المئوية. اذا رفعنا 39 جوهرة رح ترتفع الدرجة المئوية اكثر يا اساطير. فهذا حدث جديد يا اساطير، انا اول مرة بشوفه، بس خلينا نشوف شو هي الجوائز المجانية على القليلة. طبعا يا اساطير هون صار في تعديل على الاسلحة، خلينا نشوف شو كمان في. طبعا يا اساطير هون منزلين حاضنة ال Vector مثل ما انكم شايفين، كمان هون في حدث يا اساطير بال Luck Royale مبين. هون يا اساطير ال top up في بجوهرة وحدة وفي ب500 جوهرة. طبعا لهلا يا اساطير كمان هون في الاحداث هدول كلهم رح تقدر تحصل عليهم بشكل مجاني من خلال جمع هذا ال token فقط يا اساطير. كمان يا اساطير هاي الحقيبة كتير نادرة، والله في اشياء نادرة يا اساطير بهذا الحدث انت رح تقدر تحصل عليهم. كمان اكيد في بطاقات بشكل مجاني. خلينا نروح على ال Luck Royale ونشوف اذا في اشياء جديدة. طبعا هذا هو اول skin جديد يا اساطير مثل ما انكم شايفين قدامكم، نزل عندهم وما نزل عنا ب server MENA. وهي الرقصة كمان يا اساطير، كمان skin البنت. طبعا هدول السكنات نزلوا عنا من قبل. هاي الرقصة جديدة كمان يا اساطير، او هاي تسجيل الدخول بالاحرى، هاي تاج جديدة يا اساطير ما نزلت عنا. كمان هاي القبضة ما نزلت عنا، يعني في اساطير سكنات جديدة ولا مرة نزلوا عنا، كلهم تقدر تشتريهم من هون مثل ما انكم شايفين. طبعا يا اساطير بالنسبة لل Magic Cube مثل ما انكم شايفين هاد ال skin موجود بال Magic Cube، كمان هاد وهاد وهاد. طبعا مثل ما انكم شايفين قدامكم على الشاشة، شوفوا يا اساطير كمان هاد ال skin موجود. الصراحة بال Magic Cube هن عندهم احلى منا بكتير بكتير، في مليون شغلة يا اساطير، حتى باقة اللص موجودة عندهم بال Magic Cube. وهذا يا اساطير شوفوا عندهم كتير سكنات بال Magic Cube، ليش نحن ما عنا هيك؟ شوفوا. بس هلا راح نشوف ال server اللي بعده، اكيد راح نشوف اختلافات اكتر واكتر. ولا يا اساطير دخلت ال server الثاني. طبعا خلينا نبلش بالاحداث. طبعا مثل ما انكم شايفين كلهم لهلا شغلات عادية. في هي السيارة يا اساطير مجانية، بدك تمشي بس 10000 متر يا اساطير. طبعا خلينا نشوف الاحداث. طبعا هي الحاضنة جديدة يا اساطير، عملوا له السلاح مطور. كمان هون في room مجاني يا اساطير. خلينا نشوف الحدث اللي بعده. طبعا يا اساطير انا هون تفاجأت، في كتير صور ولا مرة شفتها. شوفوا يا اساطير، مثل هون وهون كمان، كل ما توصل لرتبة راح يعطوك سلاح معين يا اساطير او skin سلاح مجاني. شوفوا يا اساطير، شوفوا animation وحركات، شيء كتير فخم يا اساطير. ما بعرف ليش ب server مينا هاملينه. طبعا هذا هو ال server الهندي يا اساطير، اللي حابب يدخل عليه شكله راح يحط شغلة جديدة يا اساطير مثل ما انكم شايفين. ما بعرف شو معنى هاي، شو راح تكون، بس شكلهم يا اساطير عاملين شراكة جديدة. اصلا شو هاي؟ معقول يحطوا له اضافة جديدة يا اساطير باللعبة؟ طبعا اللي بيعرف شو هاي يكتب لي تحت التعليقات. اوه لا تحكوا لي انه هاد مجانية هدول الاشياء، مستحيل. طبعا هون كمان اساطير، خلينا نكبس عليه ونشوف شو فيه. معقول يطلعوا هدول مجانيين؟ طبعا يا اساطير هذا الحدث قديم، بس يرجعوا نزلوه بغير طريقة وبغير شكل شكله يا اساطير. انا بتذكر انه هاد كان ينزل عنا كتير ب server مينا يا اساطير، وهلا رجعوه هاد ال server الهندي. طبعا يا اساطير ال Luck Royale ما في اشياء جديدة، كله قديم ونزل عنا ب server مينا. خلينا نشوف المتجر. اوه شوفوا هاي الحقيبة، انا اول مرة بشوفها. شوفوا ال animation تبعها، والله شي جبار. هاد كمان السلاح ال AN9. طبعا يا اساطير من هون موجود صناديق ال fire pass، بس انا عندي سؤال يا اساطير، كيف بيقدروا يحصلوا على صناديق ال booyah pass بدون ما يشتروه؟ يعني ب40 جوهرة ممكن يحصلوا على skin ال booyah pass بدون ما يشحنوه حتى. والله شي غريب يا اساطير، شو هالاحداث؟ Free Fire شو عم تعمل بغير سيرفرات؟ ليش هيك عم تظلمنا؟ مو بس ال booyah pass يا اساطير، كل هدول الاشياء وكل هدول السكنات ممكن يحصلوا عليهم ب40 جوهرة وب45 جوهرة، احتمال كتير كبير، انت وحظك يعني. وال magic cube يا اساطير تقريبا بيشبه ال server البرازيلي، تقريبا نفس الشيء اساطير، بس في كم skin ناقص وكم skin متغير. طبعا يا اساطير هاد هو كان ال server الهندي، وكمان كان server كتير غريب. خلينا نشوف هلا ال server الثالث وال server الاخير. هلا يا اساطير دخلت لاخر server اللي هو ال server الامريكي. خلينا نبلش بالاحداث. 3 hours later. طبعا يا اساطير بالنسبة للاحداث مثل ما انكم شايفين في هاي الشغلة الجديدة انا اول مرة بشوفها. كمان يا اساطير في شوية جوائز مجانية مثل هون يا اساطير، هاي جائزة مجانية فقط من خلال جمع ال token. كمان هون صناديق يا اساطير، هون كمان يا اساطير هاي السكنات، سكنات كرة القدم مجانية. خلينا نشوف هون يا اساطير، في هون skin البنت يا اساطير، وهي الجوائز راح تقدر تحصل عليهم بشكل مجاني. والباقي يا اساطير كل اشياء عادية بالنسبة للسيرفرات اللي شفناها قبل. بس يا اساطير الشغلة اللي عجبتني بهذا ال server هي نسبة الحظ، نسبة الحظ جبارة مثل ما انكم شايفين. انا دخلت على متجر التخفيضات فورا حطوا لي تخفيض 90%. شوفوا يا اساطير، من اول مرة، من اول ما جربت حطوا لي تخفيض 90%. هو هذا ال server بشكل عام بيعطي تخفيضات كتير كتير اسطورية. طبعا بالمتجر هون يا اساطير ما في اشياء جديدة، كل الاشياء شفناها بالسيرفرات اللي قبلها. شوفوا هاي الكتانة اساطير جديدة، انا اول مرة بشوفها. طبعا بالصناديق والاسلحة في كم شغلة جديدة مو موجودين بغير سيرفرات. طبعا يا اساطير هذا ال server بيميزه الحظ والاسلحة يا اساطير. خلينا نشوف ال magic cube بس. طبعا خلينا نشوفهم من هون، مثل ما واضح قدامكم على الشاشة كلهم سكنات عادية شفناهم بغير سيرفرات. في هاد ال skin يا اساطير اول مرة بنشوفه طبعا، والباقي كله سكنات عادية يا اساطير. كمان باقة اللص موجودة هون. فهاد كان الفيديو اساطير، بتمنى يكون عجبكم. اكتبوا لي تحت التعليقات شو هو اكتر server عجبكم. وهاد ال server الامريكي يا اساطير، اذا بدكم تدخلوا له فكمان انا منزل عليه فيديو، بس ابحث باليوتيوب. فبشوفكم جديد، اذا بدكم اعمل لكم جزء ثاني من هاي السلسلة وصلوا 600 like. فبشوفكم جديد والسلام عليكم.